فاز وانا ما ادري بمكاني وضربني nade ومدمجني. خرب الجوال. يا اخي ماكو اشتغل، لا تكفرني برب اللعبة. خربهم خربهم. ضلع. ما العب والله، هاي اضرب انت فايز هاي. يا اخي هو شو اسوي يعني هذا اللعب؟ شنو رقعك بيضة؟ هاي انت فايز، GG يا وحش. ها؟ انت. وينك انت وينك؟ هذا؟ ظل الناس يعني 20,000 بالبث، مو مشكلة يعني هو هذا. nine ball no snooker. لا والله العظيم، يعني هسه ايش قد كانوا بالبث؟ 24 مدري 25. ايه. كلهم شافوا اللقطة. تيمور وحق رب الكعبه، يعني اذا تشوفها تفلش ال PC، يعني ارمي عليك 900 طلقه يلا تطيح، ماكو هيك انتقام. يعني هسه كنا اعيدها يا اخي طقني طلقه الالف على مود اطيح. شباب بهم انت تطيح. خرب ابوي. شباب بها مجال تطيح هاي شو اسمها؟ البيضة؟ ايه. انت مو بالبث، بالواقع بدون بث. خل اختار البيضة الكبيرة. هاي البيضة الكبيرة. با ماركة. والله. يا ولد اعلان للبيض، شركة المدري شركة شراسة. شوف ايش سوى؟ غير خايس. لو اني بس اخسر يرقعها قبل ما يخليني اشوف دربي.